تلقاوني شغل منو بابا، منو ماما، منو خويا، منو، فهمتوني علاش انا تلقاوني ننزل هذاك الانسان بزاف. الطفلة كي يكونوا عندها خاوتها قدامها وكي يكون عندها الاب تاعها معاها، الراجل كي تخسرو تجيها normal، فهمتوني؟ بصح اللي تكون وحده يتيمة ما عندها حتى واحد تنضر بزاف. C'est pour ça انا نضريت بزاف. Voilà، اقسم بالله العلي العظيم ما راني نبكي عليه، اقسم بالله العلي العظيم ما راني نبكي عليه، راني نبكي tellement انا حنينه. S'il te plaît، ما نسحق حتى انسان يزيد يجبد لي على اسمو، parce que ندمت ندامه كبيرة كي هضرت عليه، ندمت ندامه كبيرة كي بارطاجيته لكم، فهمتوني l'équipe؟ هذه هي. Voilà، c'est pour ça.